تأملوا أنتم مثلا في هذه القصة التي رواها شيخنا الكشي رضوان الله تعالى عليه، ومن بعده شيخنا شيخ الطائفة الطوسي رضوان الله تعالى عليه. هذه القصة تنبئنا أن منهج الأئمة عليهم السلام كان استفزاز رموز النفاق والباطل، لا لمجرد الاستفزاز، وإنما للحكمة التي سبق وبيناها، وهي ضرورة إحداث مواجهة مع هذه الرموز والشخصيات المنحرفة والمضلة. يروي الشيخ الكشي بسنده عن الإمام الصادق صلوات الله وسلامه عليه يقول: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وعلي عليه السلام وعمار يعملون مسجدا، وهو المسجد النبوي الشريف في المدينة المنورة، أو لعله يكون مسجد قباء. فمر عثمان في بزة له، أي في لباس حسن وثياب جيدة له. فمر عثمان في بزة له يخطر أي يمشي معجبا بنفسه، يتمايل هكذا وهو معجب بنفسه. فقال له أمير المؤمنين عليه السلام، هنا الضمير لا يعود إلى عثمان، فقال له أي قال لعمار. فقال له أمير المؤمنين عليه السلام: ارجز به. أمير المؤمنين يقول لعمار: ارجز بعثمان، أي قل أرجوزة فيها شعر، فيها هجاء ضد عثمان. فقال عمار: لا يستوي من يعمر المساجد يظل فيها راكعا وساجدا، ومن تراه عاندا معاندا عن الغبار لا يزال حائدا. لأن عثمان كان يتحاشى الغبار أن يصيب بزته الجميلة، وكان لا يشارك المسلمين في هذا التعب وفي هذا الإرهاق الذي كان يصيبهم بسبب بنائهم للمسجد الشريف. قال، أي قال الصادق عليه السلام: فأتى النبي صلى الله عليه وآله، أتى عثمان النبي فقال: ما أسلمنا لتشتم أعراضنا وأنفسنا. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله: أفتحب أن تقال بذلك؟ أي أتحب أن أقيلك إسلامك؟ أنت تمن علينا بإسلامك، تقول ما أسلمنا لتشتم أعراضنا وأنفسنا. حسنا، إني قد أقلتك إسلامك فاذهب، كما ورد في رواية أخرى في تفسير شيخنا القمي رضوان الله تعالى عليه. فأتى النبي صلى الله عليه وآله فقال: ما أسلمنا لتشتم أعراضنا وأنفسنا. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله: أفتحب أن تقال بذلك؟ فنزلت آيتان: يمنون عليك أن أسلموا، قل لا تمنوا علي إسلامكم، بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. ثم قال النبي صلى الله عليه وآله لعلي عليه السلام: اكتب هذا في صاحبك، أي في عثمان. هذه الآية نزلت في ذم عثمان: يمنون عليك أن أسلموا. ثم قال النبي صلى الله عليه وآله: اكتب هذه الآية، وهذه الآية في علي وفي عمار:
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله إلى آخر الآية. هذه رواية يرويها الكشي عليه الرحمة. وهنالك رواية أخرى